الحباب، بغيت نقول لكم هاد الحاجه. هو شحال من واحد كتلقاه مسكين فاقد الامل في هاد الحياة هادي، كيقول وا انا غنعيش حياتي كاملة كفقير، وانا غنعيش حياتي كاملة في هاد الدار وفي هاد البيت وفي هاد الحاله، والوالدين ما عندهمش وانا ما عنديش وما لقيتش خدمه، ما شديتش البكالوريا، ما عنديش ديبلوم، ما عنديش ما عنديش ما عنديش ما عنديش. اسمع اخويا، اسمع اختي، غنقول لك واحد الحاجة اللي فقد الامل. شي رزقك من نهار تولدتي حتى النهار تموت، سيدي ربي كتب لك رزقك. شي ديك الفترة فوقاش كتزاد حتى تموت، حتى لين تموت ربي تما مكتب لك رزقك. الا كنتي من نهار تزاديتي حتى النهار تموت غادي تضيع 1.5 مليار ولا 1.5 مليار مكتبها لك سيدي ربي، تضيعها في هاد الفترة وتكون مرزقك، ما كاينش اللي غادي يحيدها لك. غير ارتاح ارتاح. انا حاجة وحده بغيتك، هو انك تنوض من داك البيت، تنوض من داك الفراش، تنوض تخدم على راسك. هادشي اللي بغيت انا، هو انك تنوض تخدم على راسك اخويا. عرفت الله سبحانه وتعالى ايام كتب لك رزقك غادي توصل ليه، ولكن دير في راسك النفس، نوض تخدم، فهمتي؟ لحقاش ميمتك وداك الوالد بغاك تساعدهم، بغاك انت تجيب واحد المدخول تعاونهم، ماشي يبقى ناعس ويقول ربي غيعطيني. هي عرفت ربي مكتب لك رزقك، ايه هادي متفق معك اخويا، ولكن نوض خدم، نوض ضرب تماره، فهمتي؟ نوض ضرب باش تلقى، نوض ضرب تماره باش ربي يعطيك. واش انت بغيتي ربي انت ناعس وبغيتي ربي يعطيك؟ عرفت رزقك مكتب لك، هي من نهار تزاديتي حتى النهار تموت ربي مكتب لك رزقك، وما غادي تموت حتى تسالي رزقك. ولو تجي الولايات المتحدة الامريكية راه بالرب ما غيحيدوا لك سنتيم واحد من رزقك.